حيك حيك حيك. دريب اللاندنج. وين تليفوناتك انت؟ بس وقف الهوديني. اي خليهم كيف يلوك. سوي ستوب بس فوق بس فوق ما تبي تقدر تسوي ستوب. طبعا واحمد اليوم صاير زقرت. حكى وراك. خلي هاي ملك السلفي اسميها. كابتن. رايك خلينا ناخذ هي شوي فراوله وفاروه. لا روح فاروه. arkadaş الوزن اوكي مرحبا حبيبي يعني هلا احنا نشكرك على المونتاج وعلى التصوير. هذه صوب احمد مو صوبي يعني. وانت شنو مساعد؟ لا مو مساعد. انا حر نفسي. انا لا شكرك اشكر الاثنين يعني. لا لازم تقول حق صاحب الفيديو والكاميرا. احنا لازم نعرف انت انا الحين اشوف صاحب الفيديو والكاميرا تيك تو واللي ميود الكاميرا بعد. خلينا نشوف هذا شلون شكله. لا تفر عليك. لا كان لا مو بكاميرتي. عشان يعرفونك. لا معروف انا هشوفها. ايوه الحين عدل. لا الحين عدل من صوتك كذي طويل لو ما يبان. فان شاء الله نشكر القانون بالاخص شكري عبد الملك والحبايب اللي معانا من الجروب هذه عبد الناصر عبد الحكيم العوضي. وهذه المنطقة منطقة تصوير. اكو ابو احمد بيشتري ابو فروه. ايه وقف الشمس عشان صار شادو. اوكي ايش رايك؟ وراك اكو وانت تصور ما تقلب اثناء الريكورد. شو تقلب؟ يا وانت تصور تقلب كذي يعني من غير ما تقطع. هذا يصير. اوكي عندنا الصفرة ما شفناها. شنو؟ تعال واذان ما شاء الله. قرب هنا في عصابه. قاعد تحكي يا شباب حسين. ها؟ بطلب لك الشاي. كلامك صح والله العظيم. يعجبني. مالي يصير حق اسناني. سألت على السعر كل مرة ابراهيم يقول 50. 50 كم؟ ما في عاد. تعال في طاولة. وين؟ يلا عازمكم. سلام لي اهل البحرين. هلا بالحبيب. يا حبيبي يا زول. دائرية. اي اوكي ان شاء الله بعد اخذها. اكيدش نظيفه وفي عليها احد. عم تسمع وش ما ترجع عليك تبون شكل نظيفه؟ ها يوسف؟ تبون نظيفه؟ نظيفه؟ لا ميناء هناك صور ميناء. يلا زين. اسمع الله اكبر. اسمع الله اكبر.
ايه اوه ماي هني طق مطير خلي مشي خلي مشي يوم الطيارة تنزل تركنها على المويه. احد ذكر عليك؟ لازم تسوي تبيعون ولا صغير؟ واحد في ما تمشي يلا عدنان قلنا لك احنا المثل قلنا لك الطريق الشيخ زق على الهواء اسأله ابو احمد عشان بس مستمتع بالشاي العثماني. عشان هاي الخلفيه اللي وراك شلون؟ هاي طرابزون من فوق. سفره ثانيه وين بيروحون؟ اوكي. الشيخ ودينا عاد يروح حق علاج شو تسوي عيال عنده عيال لحظه ايش يسوي؟ تصوير فيديو حاول الرقابه شوي ذاتيه تكون. اي هاي خلوها هذه اجس شوي اجس رقابه ذاتيه. اجس شوي لا بعدين بيتورط في المونتاج ابو احمد. رحت مرة زين بيسمع بس ما اروح عقب ليش؟ بس مشتية طبعا نقفل على ابو احمد زين سألتك عنده عيال ايش فيك؟ اليوتيوبر علي موسى. يلا لا يا اخي بقول لك يا سلام لا لا سؤال عطى لحظه سمح عطى مثل الكهرباء علشان اروح وياك قول لي شو تسوي عشان اروح ما في شيء اي صدق ما في عشان اروح اقدر اروح مثل ما يقولون اي سؤال ممكن اجاوب عليه واقص عليه لا تقص عليه انت ما تكذب انت ما تكذب انت ما بتكذب ما بيكذبوا ما عليك تضحك لا بنجاوب لا تضحك صدقني اقول لك انا شيء انا بقول لك شيء بس تعال وياي اذا كل سنه بقول لك ما اسالك انا بجاوبك انا لو بجاوبك يجي واحد قال عن طرابزون انا كذيتي ما حد من اتاتورك زين من اتاتورك مسجد والله مسجد مصلى مصلى كبير هناك علي علي